سلام يا أحبة. سؤالنا اليوم: لماذا آيات العنف في العهد القديم؟ في الحقيقة كانت هاي الآيات صعبة القبول بالنسبة لي بعد ما عرفت المسيح، لأنه كيف المسيح يعلمني أن أحب أعدائي والآن بقرأ عن العنف والحروب في العهد القديم. لكن نشكر الرب أني حصلت على جواب أحب أشارككم فيه. لما بنحكي عن العهد القديم فنحن عم نحكي عن مئات السنين قبل مجيء المسيح في الجسد إلى هذا العالم، وكان في هناك نمط معين للحياة. فمثلا نقرأ في صموئيل الثاني الإصحاح 11 والآية الأولى: وكان عند تمام السنة في وقت خروج الملوك أن داود أرسل يؤاب وعبيده معه وجميع إسرائيل، فأخربوا بني عمون وحاصروا الرب، وأما داود فأقام في أورشليم. إذن كان هناك موسم في السنة اسمه موسم خروج الملوك. مثل ما يوجد وقت للزرع وموسم للحصاد، هكذا كان هناك موسم اسمه خروج الملوك، أي يعني خروج الملوك للحروب. فكانوا يخرجون حتى يغزون ويأخذوا غنائم ويسبوا نساء. وهذا الشيء ممكن تحضروه في المسلسلات العربية، لأنه هذه بالحقيقة كانت نمط حياة بيعيشوها. لكن الله لم يطلب من شعبه أن يقوم بهذا الأمر. وكان لما الله دعا إبراهيم وسارة ولوط، دعاهم، هن كانوا رعاة، كانوا ناس بسطاء عايشين في خيام. الله قال لإبراهيم: اخرج من عشيرتك وشعبك وتعال أريك أين ستسكن. فالله جاب إبراهيم إلى أرض كنعان، ولما وصل إبراهيم إلى أرض كنعان الله أعطاه رؤية. في هذه الرؤية قال الله لإبراهيم وبينما هو في أرض كنعان، ما نقرأه في تكوين 15 والآية 13: اعلم يقينا أن نسلك، يعني نسل إبراهيم، سيكون غريبا في أرض ليست لهم، ويستعبدون لهم فيذلونهم 400 سنة، ثم الأمة التي يستعبدون لها أنا أدينها، وبعد ذلك يخرجون بأملاك جزيلة، وفي الجيل الرابع يرجعون وين؟ إلى هنا، في الجيل الرابع بعد 400 سنة إلى أرض كنعان. ليش؟ لأن ذنب الأموريين ليس إلى الآن كاملا. إذن الرب يعطي وعد لإبراهيم بأن نسله بعد ما راح يستعبد في أرض اللي هي أرض مصر. نحن بنعرف أنه كيف نسل إبراهيم عن طريق يوسف لما راحوا وعاشوا في مصر، وبعدين جاء فرعون واستعبدهم. لكن بعد 400 سنة راح يرجعوا، وراح الله راح يملكهم، يعطيهم هذه الأرض. لكن لماذا 400 سنة؟ بيقول لأن ذنب الأموريين لم يكتمل بعد. يعني الرب راح يخلي هذا الشعب ينتظر 400 سنة قبل ما يدخل ويمتلك أرض كنعان. ليش؟ لأن في شعب من الشعوب العشرة اللي كانوا موجودين في أرض كنعان إنه خطاياهم لم تكتمل. لكن لما تكتمل بعدين بنشوف الرب راح يجي يطلب من شعبه إنه يدخل الأرض ويمتلكها. يعني راح يطلب من شعبه مثل ما كانت الملوك أن تقوم بموسم الحرب، يدخلوا أرض كنعان ويمتلكوها. لكن الفرق ما بين الملوك اللي كانوا بيخرجوا من أجل غنائم وسبي النساء، الفرق هون هو أن الله لم يطلب من شعبه أن يدخل حتى يسبي النساء ويأخذ غنائم ويقتل فقط لحب الغزو والقتل، لكنه طلب منهم بعد 400 سنة بعد ما اكتمل ذنب هذه الشعوب. فإذا أحبائي، دخول هذا الشعب بوصية من الله ليمتلك الأرض كان دينونة الله العادلة على الخطيئة التي اكتملت ولا يمكن الرجوع عنها. وطبعا هذه الدينونة أو هذا الحكم الله نفذه أكثر من مرة.
بنشوف في زمن نوح كيف الله جاب طوفان وأنقذ فقط نوح وعائلته، لكن الطوفان قضى على كل المسكونة. أيضا في زمن سدوم وعمورة لما النجاسة عمت والخطيئة اكتملت، كيف الله أخرج لوط وعائلته، لكن كيف قلب سدوم وعمورة بنار وكبريت. الفرق هنا أحبائي بأن حكم الله الذي نفذوا في زمن نوح ونفذوا في سدوم وعمورة، يطلب الله من شعبه أن ينفذون هذا الحكم العادل على الخطيئة التي اكتملت في وقت كانت الملوك تخرج للغزوات. لكن الشعب فشل أحبائي في هذه المهمة، فشل في إتمام حكم الله العادل على هذا الشعب اللي كان موجود في أرض كنعان. لماذا فشل؟ بسبب خطاياهم، بسبب طمعهم، لأنهم كانوا يطمعون بالغنائم ويطمعون بالنساء للأسف الشديد. إذن أحبائي، في زمن كانت الملوك تخرج للحروب في موسم اسمه موسم الحرب والقتال لتحصيل الغنائم والسبايا، يطلب الله من شعبه أن يقوموا بتنفيذ دينونته العادلة على الخطيئة التي اكتملت في أرض كنعان والسكنة فيها. الله صبر مئات السنين على هاي الشعوب لترجع، لكنهم لم يرجعوا والخطيئة اكتملت. نقدر نشبهها بمرض سرطان. لو عندك عضو في الجسد في مرض سرطان، فيحاول الطبيب أن يعالج هذا العضو، لكن إذا بين أنه لا يعالج وأن مرض السرطان سينتقل إلى باقي أعضاء الجسد، فماذا يفعل الطبيب؟ يستأصل الجزء اللي اكتمل فيه السرطان حتى لا ينتقل إلى باقي الجسد. وهكذا في أرض كنعان عندما اكتملت الخطيئة وحتى لا تنتشر في باقي الدول والمناطق المجاورة، فالله يستأصلها لحماية باقي الجسد، باقي الشعوب. إذن هو حكم الله العادل على الخطيئة، وليس حبا بالقتل والعنف والغنائم والنساء. وسؤالي الآن لكم أحبائي، ما رأيك بإله لا يدين بالعدل على خطايا العالم وجرائمه؟ وهل تحب أنت أن تسكن في بلد لا يوجد فيه حكم عادل؟ أتمنى أحبائي أنه نجاوب جواب بعد ما نفكر في السؤال بشكل جيد. لكن نحن أحبائي اليوم ننتظر مملكة تانية، ليست أرض كنعان، لكن ننتظر المسيح. سيأتي المسيح اللي هو الديان وسيدين العالم، ونحن سنملك معه. فأتمنى تكون هذا الشخص اللي ينتظر ليس أرض الموعد كنعان حتى ينفذ شريعة أرضية، لكننا ننتظر مملكة المسيح حتى نعيش حسب شريعة المملكة السماوية، مملكة يسوع المسيح. سؤالنا القادم: لماذا يذكر الكتاب المقدس خطايا الآباء والأنبياء؟ وإلى اللقاء.